السلام عليكم، مرحبا بكم إخواني في فيديو جديد. اليوم سنلعب الحلقة الثالثة من فيفا، فأتمنى لكم فرجة ممتعة، ولا تنسون الضغط على زر الاشتراك وشكرا. فلنبدأ إخواني. لدينا المباراة الأولى في الدوري مع ويست هام يونايتد. سنلعب في ملعبنا في ملعب تشيلسي. نريد الفوز في جميع المباريات لكي نبقى في صدارة الدوري الإنجليزي، ولنحقق إن شاء الله الثلاثية، الدوري الإنجليزي والشامبيونز ليج والرابطة الإنجليزية. هنا بداية المباراة. يا سلام، لازم في الإحماء. يا سلام على بداية المباراة. شوف الداخل. يا سلام يا سلام يا سلام. هيا كانتي، ورينا مهارتك يا كانتي. الكرة رونالدو. هيا كانتي الفنان، كانتي الغزال. يا سلام على الفنيات. هيا زياش. هيا زياش. يلا يا زياش الكرة. رونالدو الفنان. رونالدو. كانتي هات الكرة. أوه، في مصيدة التسلل. هيا نعيدها مرة ثانية. هيا الكرة. يلا يا حارسنا، يلا الكرة. هيا زوما الكرة. هيا يلا يا رونالدو الفنان. يا سلام الكرة يا رونالدو. يلا زياش. كانتي الغزال الأسمراني. دفاع ويست هام قوي. هيا الدفاع. حسن الحظ، خرجت الكرة. هيا الكرة. جيد مرة أخرى. عيدها. يا سلام رونالدو. بيليزيتش. هيا خرج كرة بيليزيتش. وكرة في الشبكة. جول. الهدف الأول. يا سلام. هيا فنريد الثاني والثالث لنقضي على المباراة تماما. يا سلام. هيا رونالدو. هيا كانتي. ادخل كانتي. هذه العرضية. يا ساتر. والحارس تألق مرة أخرى في الشبكة. يا الله، هدف التعادل. ويست هام ليس بفريق عادي. هيا الكرة. هيا زياش الفنان. زياش رونالدو. السلام. هي ننسى الشوط الأول إخواني، فنذهب إلى الشوط الثاني. هيا الشوط الثاني. هيا نريد الفوز. نحن في ورطة التعادل، لا يخدم مصلحتنا. هيا ودفاعهم صلب إخواني. هيا فندخل كوفازيتش. هيا يدخل كوفازيتش. هنا الجول. هيا فكرة. جول. شجع. يا سلام. ضربت في العارضة ودخلت. يا الله. هيا يحتفل مع الجماهير. تشيلسي بنسخة جديدة. هيا 2-1. يا سلام. هيا يرفع كرة. لا، مرة أخرى. يرفع كرة رونالدو بمقاسية. يا سلام. يعني يا حكم، ماذا هناك يا حكم؟ لا يا حكم، لا. في مصيدة التسلل، لكن مقاسية جميلة. شوف. لو كملت يضون لو كملت. هيا مرة أخرى يا رونالدو. كانتي الغزال. الكرة. زياش. عيدها زياش مرة أخرى. جول. يا سلام. هيا يا سلام. دقيقة 74. يا سلام. 3-1.
قلبنا الطاولة. أي رونالدو، لا يا الدون، لا لا لا. هيا اضغط يا الدون، اضغط يا الدون، اضغط. هيا يا من الدفاع، من الدفاع، من الدفاع. لا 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 لا. هيا هيا اضغط اضغط، جيد. يا الدون، يلا يا الدون، يلا يا الدون، اطلق كرة كارتي. انتهت المباراة يا اخواني، 3 نقط مهمة. لازلنا في صدر الدوري الانجليزي. يا سلام يا سلام. هيا فلنذهب الى المباراة المتبقية. ليفربول يتعادل. يا سلام، هنا لدينا مباراة في الكأس، الرابطة الإنجليزية مع فريق الروني. رونالدو، الاستعدادات رونالدو. يا سلام يا رونالدو بقميصه التشيلساوي. يا سلام على الداخل، يا سلام. فريق من الدرجة الثانية الإنجليزي. الروني يتواجد ناحية يطلق كرة. يلا نريد التأهل، نريد التأهل لنحقق الثلاثية. هيا هيا هيا، ادخل على الكرة. هيا الدفاع، من الدفاع. جاي يطلق كرة، جاي يدير لي زياش. هيا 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 هيا، يلا الدون، يلا يا الدون. دون رونالدو، اطلق كرة. لا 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 لا، فرصة ضائعة. يرفع. يا ساتر يا ساتر. هيا كايبا، جيد. هيا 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 هيا. بوب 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 بوب. جيد. يلا كانتي، يطلق كرة رونالدو، مرة أخرى كانتي، زياش يا رب. شد شد شد، زياش زياش زياش. لا لا لا، عطلت الكرة، عطلتها عطلتها. جيد. يلا زياش، لا يا زياش، لا يا زياش، هنا هي المهارات. يلا كانتي، زياش مرة أخرى. يلا يا الطون، يلا يا الطون. يرفع كرة. بوب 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 بوب. يا ساتر. هيا هيا يا زياش، زياش، لا يا زياش، لا يا زياش. انتهى الشوط الأول سلبي، 0 لمثله. نار بروني. هيا للشوط الثاني، نريد الفوز الآن، نريد الفوز. يلا يا كانتي، يلا يا كانتي الغزال، يلا كانتي، زياش، بيليزيتش عفوا. هيا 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 هيا. يلا كايبا، كايبا علي كورة. يلا يا بيليزيتش، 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 الدون، الدون، دون. جول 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 جول. الهدف الأول لرونالدو، وهي والحركة الاستعراضية للدون. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. برافو يا الدون، برافو رونالدو. يلا أسبيليكويتا يخرج. يا سلام يا سلام يا سلام. هيا هنا ركنية، ركنية. أوب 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 أوب. يا ساتر يا ساتر، كاد أن يأتي التعادل في الدقيقة الأخيرة. يلا يا زياد خرج كورة. هيا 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 هيا، ادخل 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 ادخل. لا يا زياش، زياش مصاب، زياش والإصابة. هيا كيبا خرج كورة. في الدقيقة الأخيرة، لا نريد استقبال هدف. هيا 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 هيا. يلا يا الطول، يلا يلا بيليزيتش، بيليزيتش، عيد يا بيليزيتش. جول، هدف ثاني، هدف قاتل. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. كوفازيتش، كوفازيتش الفنان كوفازيتش. الورقة الرابحة لتشيلسي. هيا هيا هيا. يلا يا حكم صفر، يا حكم صفر، يا حكم. يا الله يا الله. انتهت المباراة بتأهل تشيلسي للدور المقبل دون الروني. يا سلام يا سلام.
تأهلنا في الرابطة الإنجليزية من الفرق المتأهلة أيضا. هيا فلنرى جدول المباريات. لدينا مباراة هنا في الدوري ومباراة في الشامبيونز ليج مع ليل. المباراة الأخرى متبقية علينا مع توتنهام في الدوري مع أجاكس في الشامبيونز ليج. هيا نرى. نحن الآن متصدرين الدوري ب18 نقطة، 6 جولات. ليفربول زيد للسرعة اللاعبين. هيا المباراة في الدوري. لا، هذه المباراة خارج ملعب تشيلسي. الاستعدادات يا سلام على الداخل، يا سلام. كانتي الغزال أسمراني. الملعب، يا سلام يا سلام. على بداية المباراة إخواني. هيا نريد الفوز لنبقى في القمة. الدوري الإنجليزي، الجولة السابعة من الدوري الإنجليزي. هيا وين الدفاع، وين الدفاع، وين الدفاع. لا يمر لا يمر لا يمر لا يمر لا يمر. اضغط اضغط. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. هيا كيبا. يلا زوما الكرة. زوما، لا يا زوما، لا تجيب العيد يا زوما. هيا هيا العيد. فلنلعبها صح. هيا يلا يلا يا رونالدو، يلا يا رونالدو. رونالدو رونالدو دون. يا سلام على الفنيات. يلا يا رونالدو ارفع كرة. با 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 با. هدف عالمي يا سادة، هدف عالمي. يا سلام يا سلام. الصغير بليزير، الصغير سجل. مونت الذي سجل عفوا. يا سلام على الدفاع، يا سلام على التدخل الأسطوري. وحش والله، وحش يا زوم. يلا يلا يلا. زياش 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 الفنان. لا يا زياش، لا تعطي الكرة يا زياش. هيا كانتي الغزال، كانتي خاصها شي زايدة، قوة زائدة. هيا هيا هيا. يا سلام يا سلام. يلا الدون، اطلق كرة. زياش زياش فنان. زياش زياش زياش. فينك يا الدون، وين يا الدون؟ تمركز يا الدون، تمركز. هيا يطلع كرة. هي الدفاع، الدفاع. هي اوب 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 اوب. ثابت بعيد عن المرمى. هنا كوفازيتش يدخل، كانتي يخرج. صراحة بنهاية الشوط الأول نحن متقدمين بهدف ل0. أريد أن نزيد أهداف جديدة. هيا الدفاع، يا سلام والله وحش. هيا رونالدو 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 الفنان. لا يا رونالدو. جيد جيد جيد. هيا. لا، كرة خاطئة. إذا الشوط الأول تقدمنا 1-0. يا سلام يا سلام. هيا فلنبدأ الشوط الثاني. يلا رونالدو نجم الفارق، رونالدو وزياش. يلا يلا بليزيتش، يلا بليزيتش جميل. يلا رونالدو. زياش هرب. زياش زياش ارفع كرة. با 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 با. رونالدو يشتاكا. يا سلام يا سلام يا سلام. كريستيانو رونالدو متواجد في أي مكان. لي. يا سلام يا سلام. 2-0 يا سادة، 2-0. هيا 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 هيا. اطلق كرة، اطلق كرة. يلا يا الطون، يلا يا الطون. اوبا. كوفازيتش، كوفازيتش اللي في الثالث يقضي على المباراة تماما. يا سلام. الجولة السابعة. نار نار يا حبيبي، نار. هيا هيا. هيا الدفاع، هيا الدفاع. جيد.
الكرة رونالدو الفنان رونالدو. يطلق زياش. لا ضربة جزاء يا حكم، وين الحكم؟ وين؟ لم يرى شيئا. نريد أن نستقبل هدف في هذه الدقائق. هيا انتهت المقابلة بفوز تشيلسي 3-0 لنحافظ على صدارة الدوري. ثلاثية نظيفة يا سادة. هذه المباراة متبقية. نحن دخلنا الآن في الشامبيونز ليج، ولدينا مباراة مهمة مع ليل، الجولة الثانية من الشامبيونز ليج. فلنفوز لنبقى بالصدارة. كذلك في الشامبيونز ليج سنلعب في فرنسا في ليل. هنا رونالدو التسخينات، رونالدو يا سادة. يا سلام على التيبولي، يا سلام أجواء خيالية في دوري الأبطال موسم 21-20 20-21 عفوا. أي يلا الدفاع ما يمرش جيد. سانت أي نريد الأسبقية هنا في ليل. الكرة طويلة زياش جول. يا سلام زياش ومهارات زياش. يا سلام على زياش الفنان. هيا زياش مرة أخرى. زياش هرب شد زياش. وكل الهدف الثاني يا سعد. الهدف الثاني يا سلام شد زياش هرب. 2-0 يا سادة. يا سلام هيا يطلق كرة جيد زياش. يلا رونالدو زياش لا الحارس يتصدى. كاد أن يسجل زياش الهاتريك لولا تألق الحارس. يا سلام شوف الجماهير التشيلساوية. سلام على أجواء الشامبيونز ليج. هيا فنادق الشوط الثاني. يلا يا الطون، الكرة تبدأ من عندك يا الطون. يلا كانتي الغزال الأسمراني. لا يا الطون لا. هيا ولد الدفاع. يا ساتر لا. سجلوا علينا هدفهم الأول. فندخل كوفازيتش. غفلة من الدفاع. سجل لي. هيا زياش الفنان زياش. تكفى يا زياش. لا يلا زياش. يا ساتر هيا ارفع كرة ارفع. يلا بعيدة يا زياش. يا مرة أخرى ونضم يحييكم ويسجل الهدف الثالث 3-1. يا سلام رأسية الدون مطرقة الدون. كريستيانو رونالدو البرتغالي. يا ساتر يا سلام 3-1. فوزين مهمين في دور المجموعات من الشامبيونز ليج. فنكمل هكذا نذهب إلى مراحل متقدمة من UEFA تشامبيونز ليج. يا كايبا الكرة الأخيرة. يا كايبا. انتهت المباراة بفوز تشيلسي 3-1. نهاية المقابلة. يا سلام هنا مدرب تشيلسي جديد بزيه الأخضر. يا سلام
يلا يا رونالدو، يلا يا رونالدو، الاحتفالات. يا سلام، الملعب أسطوري من آلة الكريم، ملاعب فرنسية خيالية. نلعب المباراة بصورة أخرى. هي أظن أن هذا المباراة كافية. سنلقي مباراة أخرى في حلقات أخرى إن شاء الله. سنوقف هنا مدرب، تصريحات في مدرب على زياش. ما رأيك في أداء زياش؟ زياش دائما تألق في تشامبيونز ليج، هو لاعب مهاري ولا يجب الاستغناء عنه في نادي تشيلسي، هو لاعب أساسي. ما رأيك في أداء تشيلسي؟ اللاعبين قدموا مباراة جيدة، يجب أن نشكرهم على هذه المباريات التي يقدمونها. لازلنا إخواني لم نخسر بعد، جميع مبارياتنا فزنا فيها. تشيلسي نادي كبير ونريد أن نحقق الألقاب في مباراة متبقية. شكرا لك أختي، إلى اللقاء. هذه مباراة متقدمة بين تشيلسي وويست هام. ليستر في مباريات أخرى إن شاء الله. سننهي الفيديو هنا إخواني، شكرا على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الاشتراك لحلقة أخرى إن شاء الله. لا تنسوا الدعم إخواني، لأننا لازلنا في بدايتنا. شكرا لكم مسبقا وإلى اللقاء. سلام.